يا الله حبايب قلبي، شلون سعر ابو تكون بخير، ربي يحفظكم. ايناس الخالدي نزلت مقطع انسحابها من ال social media وعن التواصل الاجتماعي واعتذار للحكومة. خلينا نشاهد الفيديو انا لكم الاخير. يعني هذا المحتوى الهابط كله، اي شخص يقدم محتوى هابط راح الحكومة تتابعه ويتم القبض عليه وينسجن فترة معينة. خلينا نشاهد الفيديو انا لكم الاخير، ما اطول عليكم. أن هذا القرار اللي أنا اتخذته قرار نهائي وما منه رجعة أبد. أما عن الانستغرام، كل صوري بعد هذا ال story راح تنحذف. أما عن التيك توك، كل مقاطع التيك توك، هسه حتروحون على التيك توك وحتشوفون كل مقاطع التيك توك راح يتم حذفها. أيضا الحساب التيك توك مالتي راح أعرضه للبيع وراح أحذف كل شي بيه. أيضا الانستغرام راح ينعرض للبيع وراح أمسح كل شي بيه. فتحياتي لكم، وكانت أيام حلوة، بس كنت بوقتها إنه وقت طيش. فمثل ما نقول وعيت على نفسي هسه، أنا اللي سويته بحياتي كله غلط وما يصير. المهم، مختصر الكلام، أشوفكم بخير، وأتمنى إذا تشوفوني بالشارع لا تقولون تعال ناخذ صورة، اعتبروني شخصية ما معروفة، اعتبروني إنسان ما معروف، لا حد يجي يقول لي ناس ناخذ صورة أرد.